بيتزا جلاش يا جماعه. بيتزا جلاش من احلى واسهل البيتزات اللي هتعملوها، لا عجينه ولا تخمير، لفه جلاش وبيتزا، واحلى بيتزا تدوقوها. تنفع غدا عشوه، حاجه عليها القيمه، وبجد تحطوا فيها اي حشوه بقى. اعملوها سوبر سوبريم، اعملوها بالبيتزا المفرومه، اي حشوات انتوا تحبوها هتطلع معاكم طعمها حلو جدا ولذيذه جدا. يلا نشوف المكونات مع بعض والطريقه بتاعتها. هنجيب لفه من الجلاش، انا مش عايزه اللفه كلها، انا عايزه نص اللفه بس، تمام. والنص التاني هعينه في الفريزر لبيتزا تانية او لاي اكله تانية. النص ده هاخده هقسمه على مرتين، مش هورق بقى وكل لفه وكل شيت جلاش هحط عليه ماده دهنيه. لا، انا عندي هاخدهم كده 3 4 شيتس كده، وهنزل عليهم بالماده الدهنيه بتاعتي، وهي سمنه وعلى زيت، تمام. بالسمنه والزيت او الزبده والزيت بتطري الجلاش جدا. بلاش سمنه بس او الزبده بس، حطوا الزيت معاهم، بيخلي الشيتس بتاعت الجلاش دي طريه جدا وجميله. وهنبتدي ننزل باول يعني كام طبقه كده، وبعدين هجيب كمان طبق بقيه الطبقات اللي عندي، وهنزل بيهم واغرقهم برضو بالماده الدهنيه. في طريقة الجلاش بتاعنا العادي احنا بنبتدي نقسم الجلاش قبل ما يدخل الفرن. دي مش محتاجة تتقسم خالص، هتتقطع معاكم بكل سهولة جدا. فبقول لكم انها سهلة جدا، يعني ما فيهاش تعقيدات، انتوا مجرد اللفة وتحطوا عليهم الحاجة وخلاص كده خلصت يعني، تمام. إيه بس انا هنا بكمل بالماده الدهنيه بتاعتي، اتاكدت انها دخلت بس في كل حته كويس قوي. وهبتدي ان انا بقى اجيب صلصه البيتزا بتاعتي. عايزين تعملوا صلصه البيتزا، انا ممكن اقول لكم، قولوا لي في الكومنتات واقول لكم المقادير بتاعتها، بس انا بحب صلصه البيتزا الجاهزه، وبتدي نكهه حلوه جدا فيها كل الفليفرز اللي عندي، وبتسهل عليا الموضوع. يعني شوفوا بقى، ده السهول الممتنع يعني. صلصة البيتزا جاهزة بنزل بيها كده، وبعدين ابتدي ادهن بقى لير من الصوص بتاعي او البيتزا صوص بتاعتي. وهبتدي ان انا اجهز الحشوة في جنب. طب انا الحشوة بقى جهزتها ايه؟ الخضار اللي انا بحبه. جهزت بصلة، طماطمايه، ومعاهم كمان فلفل الوان، كل ده مقطعاه حتت صغنطوطة بره. عايزين تزودوا جبن، عايزين تزودوا لحمة مفرومة، عايزين تزودوا قطعة تشيكن، مفيش مشاكل خالص. وبعدين هنزل هنا، بقيت نزلت بقى بالفلفل الالوان علشان بجد بيدي فليفر حلوة كده، وتبقى هيلسي كده. يعني دي ممكن تنفع في الفطار، ولو قطعتوها كده سكويرز صغيرة ومربعات صغيرة تنفع قوي لللانش بوكس للاولاد، مغذية وجميلة ياخدوها معاهم الصبح. هنزل بقى بالبطل بتاعنا، وهو الجبنه موتزاريلا. انا بحب ان انا اضغط ضغطه كده خفيفه على المكونات، بحيث المكونات كلها تلزق في بعضها، تتماسك في بعضها، ما يبقاش في حاجه مفرطه عن حاجه، تمام. فحاولوا انتوا بتحطوا الموتزاريلا بتاعتكم او الانجريدينتس بتاعتكم من فوق، التوبنجز بتاعت البيتزا، ان انتوا تضغطوا ضغطه كده من فوق، بحيث ان هما يمسكوا في بعض. ودخلوها بقى الفرن يكون متسخن، ودخلوها بقى. شوفوا بقى القمر يا جماعه، عارفين يعني؟ بصوا قمر في الفرن، يعني القمر نزل الفرن. بصوا الجمال، بصوا البقبقه، يعني بعشق الموضوع ده. انا هنا سخنت، قفلت، فتحت الشوايه من فوق عشان البيتزا بس تحمر الجبنه بتاعتي، وخرجتها بقى. نقطعها بقى وهي سخنه. بصوا جميلة يا جماعة، سهلة جدا، هيحبوها قوي قوي قوي. بجد جربوا الوصفة دي وقولوا لي ايه رأيكم فيها. عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والسبسكرايب والكومنت اللطيفة تشجع بيه، وما تنسوش فولو لو انتوا بتتابعوني من على الفيسبوك. واشوفكم فيديو تاني ووصفة تانية سهلة ولذيذة. باي باي.